شدوا البنات من صدور العمات، من التنين للجمعة الساعة 6:30 صباحا بتوقيت بيروت، بإعادة 7 المساء بتوقيت بيروت. معي أنا ماريتا. علمتني عمتي ما كون بالشمس لوقت طويل، وخصوصي لما يكون في شوب كتير، ولازم حط قبعة وكريم واقي من الشمس. هيك علمتنا عمتي. شدوا البنات من صدور العمات، من التنين للجمعة الساعة 6:30 صباحا بتوقيت بيروت، بإعادة 7 المساء بتوقيت بيروت. معي أنا ماريتا. بيتك يا عصفورة وين ما بشوفك غرب تطير، ما عندك غير جناحين حاكينا كلمة صغيرة. بيتك يا عصفورة وين ما بشوفك غرب تطير، ما عندك غير جناحين حاكينا كلمة صغيرة. ولو سألونا منقلن ما حاكتنا العصفورة. طيري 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 يا عصفورة، طيري طيري يا عصفورة، أنا مثلك حلوة صغيرة. طيري طيري يا عصفورة، أنا مثلك حلوة صغيرة، بركض فوق أحباب الزهر، حجر عميات النهر، وبخبي بشعري بشورة. طيري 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 يا عصفورة. انتي وكل الاهل صحاب، تحكينا شو ما عملنا، لعبنا درسنا بكتاب وتشيطنا واكلنا. انتي وكل الاهل صحاب، تحكينا شو ما عملنا، لعبنا درسنا بكتاب وتشيطنا واكلنا، وما شفناكي وشفتينا. كيف عرفتي يا عصفورة؟ طيري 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 يا عصفورة، طيري طيري يا عصفورة، أنا مثلك حلوة صغيرة. طيري طيري يا عصفورة، أنا مثلك حلوة صغيرة، بركض فوق أحباب الزهر، حجر عميات النهر. عصفورة.